بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم، مرحبا بكم، بيانفوني سور لاشين ميليسا كاهنه. واليوم كيما راكم تشوفوا عندي معكم وصفه تاع دي ميني كيش اوطون سهلين بزاف. الوغ هاد العجينه هي العجينه البريزي ولا لا بات بريزي اللي كنت خدمتها معكم من قبل. الوصفه تلقاوها في صندوق الوصف ولا في لابار ديسكريبسيون. في لاكيش يعني اون جينيرال سي اون بات بريزي بلس لاباري تاعها. انا هنا العجينه راني خدمتها وخليتها تريح وعمرتها في لي مول تاوعي، ودركا قبل ما ندخلها نطيبوهم لي ميني كيش هادو اللي نرفقوهم مع الشوربه تاعنا. راح نخدموا لاباري اللي يجي لداخل. الوغ هنا عندي حبه بيض انف، ونزيد عليه 2 كويير دو لي ولا 2 مغارف تاع الحليب. هكذا انا ما نكثرلهاش الحليب لانه سي دي ميني كيش يعني صغار، دونك باش ما يجيناش يعني لاباري يطفيت. الوغ ندير لهم الملح والفلفل الكحل لو سيل بوفر نوار، والا يعني ما ديروش الملح. تفكرت لانه حنديرو فخوماج حنديرو طون هادو ما يعني يجوا مالحين فسي با لابين. نزيد غير فلفل كحل، نحط لهم كميه تاع المعدنوس لو بيرسيل، ونزيد عليهم كميه تاع طون اويل يعني طونه بالزيت. الكميه تاع الطون بيان سور تختلف من شخص لاخر، كل واحد شحال يحط. انا نحطو ابوبري قيس 100 غرام تاع طون. بيان سور يبقى قيس الكميه اللي حتخدموا بها. نحرك هكذا كامل هاد المكونات اللي حنحطها لي ميني كيش تاعي. كيما راكم تشوفوا الوصفه سهله بزاف، يعني اكثر مما تصوروا. كاين بزاف اللي يقول لك فريمون دي ميني كيش تري سامبا بنان ويتخيلوا انهم واعرين. اون بات بريزي سهله اللي فيها 125 غرام دو مارغرين مع كميه تاع 300 غرام فارينه. وانا الكميه هذه يعني كي نخدم بها نزيد نخليها نقسمها ونخبيها في الكونجيلاتور. فوالا قرصه تاع الملح، حبه بيض، وثلاث مغارف ولا 2 مغارف تاع الماء كلاصي ونطمها. هذا ما كان. هذه هي لاباط بريزي واللي خدمتها معكم من قبل. ودركا نحكم هايليك لاباري تاعي راهي واجده. نحكم لي مول. هنا عندي هذه كميه تاع فروماج بلون، انا نعمرو هكا يعني في دي باش جوتابل باش يعني نخدم به. تاعنا راهم واجدين، ما بقى غير يروحوا للفور. الفور اللي راني شعلته على 180 درجه يعني 180 دوغري بريشوفي 180 دوغري، يعني مشعل من قبل. ندخلهم يطيبوا لما ياخذوا اون بيل دوغور يعني تحميره شابه. نزيدو نحمرهم شويه من الفوق، يعني سا ديبون لو فور اذا كان فونتيلي ولا راهو يطيب كلش على خطره. نشوفوهم من بعد ان شاء الله. الوغ البنات كيما راكم تشوفوهم لي كيش تاعنا لي كيش اوطون من اروع ما يكون. هاكم تشوفوا سهلين، درناهم يعني تم باش نرفقوا بهم الشوربه تاعنا. هامليك ويأذن. شوفوا يعني حتى من لاباط تجي طريه هايليك تجي كروستيونت. فوالا نتمنى ان شاء الله انه تعجبكم لا فيديو تاع اليوم. هايليك نقسم لكم حبيبه لداخل باش تشوفوها كيفاش تجي. هاملك لكيش اوطون تاعنا هايلين بنان، وشوفوا الخفه تاعهم. نتمنى ان شاء الله انه تعجبكم لا فيديو تاع اليوم. نقول لكم تهلاو في وحدكم وصحه فطوركم، صحه سحوركم وسلام.